أمي قالت لي من العادات السورية وجبة السحور عنا أساسية، وبتلاقي أشكال وألوان فيها، وكلها من عند هنا هالأكلات بتلاقيها. واليوم بدي فرجيكم شو رح أحضر على السحور. حطيت أول شي الفول من عند هنا على الغاز لحتى سخنة، وحطيت فوق شوية حمص، وجبت مسبحة جاهزة من عند هنا، حطيت فوقها سن توم مهروس وعصير ليمونة وشوية طحينية، وحطيت حمص حب معهم مع رشة كمون ومعلقتين لبن، وخلطتهم. كتير بتطلع هالطريقة طيبة بالمسبحة، إذا حابين تجربوها، وطعمتها كتير لذيذة. بس يفضل إنه تتاكل تازة لأن فيها توم، ولو إنه هي مسبحة هنا ما لها بحاجة أي إضافات. والمرتديلا من عند هنا كالعادة، أكيد حفظتوني، لأنه المرتديلا حلال ونكهتها طيبة. وأنا كتير مبسوطة لأنه عم لاقي كل منتجات هنا بألمانيا، وعم تكون منتجاتهم كل ما لا أكتر وأكتر. وقالوا شلون بتعرفوا هي العيلة إنه سورية؟ قال من صحن المكدوس اللي بتشوفوه على سفرتها. حطيت المكدوس وبلشت جهز الفول بلبن، حطيت لبن وطحينية والثوم وعصير الليمون ورشة الملح، وحطيت الفولات من عند هنا مع زيت الزيتون. صحتين وهنا.